سنتعلم في هذا الدرس إن شاء الله بعض المبادئ الأساسية في البرنامج. كيف نفتح ملف جديد مثلا، أو نفتح صورة للتعديل عليها. بداية رح نتعرف على تعريف الدوكيمنت. هو بشكل مختصر عبارة عن الملف المبدئي الذي سيكون أول خطوة في العمل. رح نفتح البرنامج. مجرد ما فتحنا البرنامج تظهر لنا مجموعة صور للملفات اللي تم العمل عليها فيما مضى. مجرد ما نضغط على أي واحد فيها تفتح بهالبساطة. إذا حبينا نعدل عليها أو نساوي أي شيء نعمل التعديل ونسيف ونسكر الملف بالشكل اللي هو عليه. حاليا سنقوم بإغلاق الملف بدون ما نسيف أو نعمل أي شيء. نضغط No وراح نضغط على Create New، الزر اللي على يسار البرنامج. مجرد ما ضغطنا على Create New هتظهر قدامنا الخيارات، وكأن البرنامج يقوم بالسؤال: ما هي مواصفات الملف الذي ستقوم بالعمل عليه؟ هل هو صورة، أم هو ملف سيتم طباعته، أو هو ملف سيتم جلبه من برنامج إليستريتر، أو سيكون بوستر حسب المقاسات الموجودة؟ هل هو ملف سيتم إرساله عن طريق الويب؟ بالوقت الحالي سنتجه باتجاه البرنت. راح نختار المقاس المطلوب اللي هو A4. A4 هون راح نختار New File، نسمي الملف بنيو فايل. عرض الملف راح يكون 21 مليمتر. في عنا خيارات متعددة، في عنا بيكسل، انش، سنتيمتر، مليمتر، بوينتس، وبيكاس. راح نختار السنتيمتر بهالحالة. راح يظهر لدينا عرض الملف 21 وارتفاعه 29.7. الريزوليوشن هو دقة الملف. راح نختار 300 دي بي اي ونعتبر انه نحن راح نبعث الملف على الطباعة. الكلر مود هو في عنا 3-4 خيارات. في عنا بيت ماب، جراي سكيل اذا كان ابيض واسود، ار جي بي اذا كان الملف سيتم ارساله للشاشة للعرض فقط. سي ام واي كي راح يكون 4 لون في حال بدنا نبعث الملف للطباعة. سي ام واي كي اختصار لسيان، ماجنتا، يلو، بلاك. سيان اللون الازرق، ماجنتا اللون الاحمر بهالحالة، يلو اختصارا ليلو اصفر يعني، واخيرا البلاك اللي لونه اسود. رح نختار الان ار جي بي حتى تكون الصورة اجمل. نحن ما رح نبعث الملف على الطباعة، ولكن رح نختار الملف بالشكل الاتي: خلفية وايت، وراح نعمل كرييت. مجرد ما عملنا كرييت راح تظهر قدامنا الشاشة البيضاء التالية. راح نحاول نجيب ملف من برا. كل ما يجب علينا عمله في حالتنا هاي راح نفتح الفولدر اللي فيه الملفات ونسحب الصورة ونحطها في البرنامج. نسحبها على الشاشة هكذا بالشكل هذا ونضغط اوكي. حجم الملف الاساسي مختلف عن حجم الصورة. في قدامنا خيار او خيارين لتعديل الحجم بما يتناسب مع الصورة. ممكن نعمل image canvas size. الان هو ارتفاع بالانش، راح نعمله بالسنتيمتر. الارتفاع 29.7، راح نقسمه على 2. نضغط على اللي اسمه سلاش بالكيبورد يعني تقسيم، و2. راح نعمل اوكي. نعمل بروسيد لان حجم الملف اللي طلبناه هو اصغر من الحجم الحالي للملف. راح نعمل بروسيد، نضغط، نعمل اوكي. بيصغر حجم الملف. وعندنا الخيار الثاني اللي هو بنعمل image trim. إذا عملنا image trim برنامج راح يقوم بالآتي: راح يلغي المساحات البيضاء ويكتفي بالملف كما هو عليه. نضغط اوكي، نكون حصلنا على المطلوب. الخيار الثالث اللي هو ممكن نعمل كروب. كروب يعني نمسك هاي الأداة اللي هون ويكفي انه نضغط عليها
حتى يطلع معنا 4 مقابض. نسحب المقبض العلوي بالشكل هذا للأسفل، والمقبض السفلي بهذا الشكل للأعلى، ونضغط اوكي. كمان بهالحالة بنكون حصلنا على المطلوب. الآن راح نجيب صورة تانية ونحطها فوق الصورة اللي جبناها. راح نسحب الصورة، نمسك الصورة، وهي بالمناسبة صورة PNG. PNG عادة بتكون صورة مفرغة من الخلفية البيضاء حواليها. راح نسحبها ونحطها على الملف، وراح نمسك المقبض اللي على يمين أعلى الصورة ونسحبه باتجاه الداخل. هذا بيكفي انه نصغر صورة الفيل اللي هو يفترض يكون صغير بهالحالة، وراح نضغط اوكي. راح نغير مكانه، نسحبه بعد ما نضغط على الأداة اللي بالأعلى على يسار شريط الأدوات. نمسكه الفيل، نمسك الفيل اللي هو اللاير، هاي اللاير تبع الفيل، ونسحبها يمين أو يسار حسب المطلوب. الآن صورة الفيل هي صورة ملونة، وصورة البنت مع الدب هي صورة أبيض وأسود. راح نحول الصورة كلها لأبيض وأسود. كيف؟ راح نفوت على هذا الزر اللي هو create new fill. راح نضغط على في فلتر اسمه black and white. black and white هو فلتر يقوم بتحويل الصورة اللي تحته. اللايرز هو هو الطبقات اللي بيحتويها الملف. بوضعنا الحالي في عنا طبقة الفيل اللي هي هاي. رح نحكي هاي على اللايرز. اللايرز ممكن نطلعها من ويندو اللايرز، او نضغط F7 حتى تظهر لنا امامنا. في عنا بالطبقة اللي قدامنا في عنا طبقة الصورة تبع البنت، في عنا طبقة الخلفية البيضة، وفي عنا طبقة الفيل اللي جبناه من شوي من برا، وفي عنا طبقة الفلتر اللي هو black and white اللي اخترناه من شوي حتى نطبقه على مجموعة الصور اللي فوق بعض. هيك منكون طبعا هيك منكون خلصنا الدرس الأول. شكرا لطيب المتابعة، إلى اللقاء، في أمان الله.